very handsome ويعني بيهتم بنفسه قوي. مش حنان هو اسمه، وهي انفلونسر و احنا النهارده معانا ضيف مختلف تماما اسمه علي. علي عنده 9 سنين وهو very handsome ويعني بيهتم بنفسه قوي وبيحب الساينس جدا جدا جدا. بيتقال عليه ان هو very creative وبيخرج كل حاجه من بره الصندوق كده لو سالته اي سؤال كده ولا كده. فاحنا هنشوف النهارده بقى. انا عايزه اتعرف عليه. عايز تتعرف عليا بجد؟ متاكد؟ ماشي. قولي يا علي، انت حاسس بايه وانت جاي النهارده؟ حاسس نرفز شويه. ايه؟ نرفز شويه عشان مش عارفه انا هقول ايه ولا هعمل ايه اصلا. ما تعرفش اي حاجه؟ ماما ما قالتلكش اي حاجه عن النهارده؟ لا هي قالت لي you want to keep it a secret ولا حاجه. أوكي. تخليها سربرايز. صح. طيب اقول لك انا، ايه؟ ده بودكاست اسمه العيال كبرت. اوكي؟ يعني ايه العيال كبرت تفتكر؟ يعني تعال كبرت. العيال كبرت. ايه العيال كبرت؟ مين العيال؟ كبرت مين العيال؟ العيال. كبرت. كبرنا. صح. كبرت ولا ما كبرتش ولا لسه صغير؟ لسه صغيره. لسه صغير. انت لسه حاسس انك صغير بس انا حاسه انك كبير. مش حاسس انك كبير؟ لا. لا. متاكد؟ هنشوف. عشان انا حاسه ان انت كبير بصراحه. اصل انا شفتك كده وانت واقف في وسط ناس كتير قوي ماسك المايك تتكلم عن المنطق. فاكر ولا مش فاكر؟ لا فاكر. فاكر. كنت بتقول عليها ايه؟ هي انفلونسر وحلو زي بقول اللي هي انفلونسر بتتكلم على نفسها وتعمل هاكس والحاجات دي. اوكي. ايه رايك في الشغلانه دي؟ حلوة حبيتها والله. مم. هي حلوة عشان هي بتخلي عشان عارف وهم زي انت بورد كده ماشي عايز تعمل حاجة فروح تتفرج بتمسك موبايلك وروح تفتح انستجرام ولا فيسبوك ماشي مم. فبتروح ماشي نزلت تحت لقيت واحدة اسمها رنا ماشي اللي هي اتفرجت مامتك. ايوه رحت اتفرجت عليها ماشي وقلت ايه ده دي حلوة فروحت تتفرج عليها تاني وتاني وتاني ماشي مهم. ف ال اسمها ايه ايه؟ قولي وانا ساعدك. اليوز مهم. هي اللي انت بس تتفرج عشان ما تبقاش بورد كده مم. ومرات برضو مرات عشان فلوس عارف. يعني الشغلانه دي حلوه عشان بتجيب فلوس؟ لا مش عشان كده انا يعني جزء منها. جزء طب الفلوس مهمه ولا مش مهمه؟ اكيد ليه مهمه؟ ليه الفلوس؟ مو عشان بتدينا اكل مهم. ميه احنا جبنا الحته دي ازاي مهم. فلوس ان احنا جينا هنا الحته دي ازاي؟ جبنا كل حاجه دي ازاي بقى؟ بالفلوس. جبت المايك كام دي هذا بقى ده احنا صارفين ومكلفين والله دافعين كتير. ماشي. قول لي ايه كمان. قول لي ايه بالنسبه لك الفلوس؟ ايه ممكن تعمل بيها؟ ايه لو انت معاك مليون دولار؟ خلينا، انا كنت هحلم قوي بس قلت خلينا مليون دولار. تعمل بيهم ايه؟ مليون دولار دول ولا حاجه دلوقتي بس تمام. دولار ولا حاجه ولا حاجه بالنسبه لي. لا انا عايزاها كل يوم. مليون دولار دول. قول. ايش اقول لك حاجه امم انا هرص انا ممكن اعمل ايه في كل مونث يعني في كل مونث ممكن اسبند زي 10,000 ولا حاجه عشان انا اول ما انا اجيبها حاسس ان انا ممكن اسبند اي حاجه وخلاص ماشي فهقول every month I spend 10,000 ماشي واعمل وهي بتبقى قليله كده زي 500,000 ماشي هروح اعمل لها invest بقى هروح عند أوه. شغل بقى ماشي واجرب اجيب اكتر حلوه قوي. طب قول لي ايه الحاجه اللي انت ممكن تinvest فيها؟ ممكن مش عارف انا مش عارف الشركات والله اوكي. لا يعني ممكن مش شرط حاجه، مش شرط شركه، بس مثلا انت ايه الحاجه اللي نفسك الناس تستخدمها اكتر؟ حاسس ان انت لو وريتها لحد ممكن يشتري منها او يجيبها؟ افكر بقى ايه لسه هتفكر؟ لا أنا لسه اساليني هفكر بعد دلوقتي. شويه بقى اسالك بعد شويه تبقى عرفت. ممكن اجيلك الساعه كام؟ طيب انا في سؤال عايز اساله لك محيرني قوي. سالته لحد قبل كده بس عايزه اساله لك انت كمان. ليه تفتكر ليه اسم باباك هو اللي بيجي بعد اسمك مش اسم مامتك؟ عشان بابايا
هو زي مهم. اقول لك ليه؟ عشان الامهات زي انت عارف ما ينفعش يطلعوا بره كتير، مش عارف ليه. بس البابا هو زي مهم شويه، انت عارفه زي علي تامر عارفه، عشان هو مهم ماشي، عشان هو ماما مش مهمه يعني؟ مهم. ما انا حاسه كده ماما مهمه. اكيد. طب ماما بتخرجش؟ لا طبعا. طيب امال ايه بقى؟ ليه بقى برضه؟ وانا عارف. ما انا عايزاك تعرف بقى، انا نفسي الاقي الاجابه بتاعت السؤال دي. حاول تفكر. طب لو خيروك وقالوا لك خلوكي تختار، وقالوا لك اسمك يبقى بعده اسم ماما ولا بعده اسم بابا، هتختار ايه؟ تبقى ماما. تبقى ماما ليه؟ عشان اول ما انا اتولدت شفتها ماشي. بعد كده هي اللي ولدت لي اصلا، صح؟ اول ما انا شفتها حبيتها يعني ماشي. فانا هقول لا خلاص انا هقعد معاها كتير قوي. وبابا ومرات بيروحوا الشغل كتير جدا ومش بعرف اشوفه كتير. بس ماما زي الويك كله ده كنت مع ماما ماشي. مش اول واحده اللي انت بتحبها ماشي تبقى ماما. ايوه اكيد. صح. فانت هتعيش مع ماما طول حياتك. صح. فده اللي بس عشان هي مهمه لينا كلنا، فميك سنس ان اسمنا يبقى بعده ماما يعني. عادي. بس هو انا مش عارف الباك ستوري ليه هما خلوا باباك يبقى بعد اسمك. بس انا سمعت ستوري منها بس مش فاكر ايه بقى. مش فاكرها؟ لا انا فاكر جزء بس مش فاكر. طب لو توصف ماما بكلمه هتقولها ايه؟ استنى. موتيفيتد. اوكي. عشان مرات تبقى موتيفيت اس اللي نعمل حاجات يعني. عشان مرات احنا زي بنقعد كده من بورد جدا، فماما بتيجي بتقول تعالى نروح اقعد معايا بقى ماشي. فبتكلمك عايز تعمل ده هتروح، عايز تقعد معايا، عايز تعمل كل حاجه. هي اللي بتقول لي انت عايز تروح تعمل حاجه، تيجي تروح يعني. عشان هي اللي قلت لي تعالى نروح شوبينج بقى. وانا ما كنتش عايزه اروح الاول، بعد كده قالت لي ما هنروح نعمل بعد كده رحت. فبقيت مبسوط يعني. هي لما هي بتقول لك على حاجه تعملها بعدها بتبقى مبسوط. اكيد. اوكي. اوصف بابا بكلمه. بابا كايند اكتر من ماما اكيد. اوكي. عندك اخوات؟ عندك كام حد؟ انا عندي اسر. استر بس؟ انت الكبير ولا الصغير؟ انا الكبير. اوبا. طب بتحس بايه بقى وانت الكبير كده؟ يعني حاسس بايه وانت الاخ الكبير؟ خلاص بقى انا خلاص بقى انا ههتم على اسر يعني. اسر هو عشان هو كل مره بيكوبي مني وانا بعمل حاجه زي وانا بروح اعمل حاجه وحشه بقى. بيروح يقلدني، وانا بروح اعمل حاجه حلوه بيقلدني، وانا اروح عند لعبه بيروح يجي ورايا. فحاسس بريسبونسبيلتي يعني انك ايوه مسؤول عن كده، ان انت لازم تفضل طول الوقت كويس. هو عنده كام سنه؟ 4. هيبقى 5 عند جانيوري. اوكي. ايه ده بجد؟ هي سنة عيد ميلادي في يناير برضه. ايه رأيك بقى نلعب لعبة تانية غير دي؟ ماشي؟ موافق؟ يلا بينا. بص بقى، اللعبة دي احنا هنفتحها، هيبقى فيه أسئلة، انت هتختار السؤال وتجاوب عليه. خلاص؟ وانا ليا سؤالين انت تسألهم لي. اوكي؟ يلا بينا. اختار. تعرف تقرا؟ هي واحد. لو عندك مصباح سحري، عارف المصباح السحري بيحقق 3 أمنيات، ايه هي الأمنيات اللي هتطلبها؟ الأول ماشي. هقول أوجه لماما هي تستنى زي for very long
زي for 100 years ولا حاجة، عشان بحب ماما جدا بقى. ماشي، أول حاجة. تاني حاجة تاني حاجة هخلي أخويا ماشي يبقى في كومباني حلوة جدا بتجيب فلوس أو كتير جدا ماشي، ويتيك كير على نفسه بقى. اوكي. يليف هابي لايف بقى ماشي. اوكي. تالت حاجة بابا بقى برضو يستنى كتير جدا بقى برضو. بس كده. مش هتعمل اي امنيه لنفسك؟ يعني في لا، امنيه شكرا. لباباك وامنيه لمامتك وامنيه لاخوك، بس ما فيش امنيه لنفسك؟ ليه؟ عشان هما أهم. ليه اهم؟ عشان أخويا بحبه جدا. أخويا عارفة يعني، وماما كل حاجة عشان بس بحبهم. عشان هما كانوا معايا كل مرة بقى، كل حتة كانوا معايا. كل مرة وانا زعلان كده بيروحوا يجوا عندي، فخليني خلاص بقى ابطل عياط بقى. انت مش بتحب نفسك؟ بحب نفسي كده. اوكي، طب انا هزود لك امنيه كمان، معلش مش قادره، لازم يبقى في امنيه لنفسك. ماشي. انا بقى احب اعيش مع ماما وبابا بقى، هما لسه كبار. اوكي. اوكي ماشي. ليه؟ ليه؟ ليه عايز تشوفهم هما كبار؟ عشان انا مش عايزهم يموتوا خلاص اصلا. هتشتغل عليهم يروح القلب ان شاء الله يعيشوا ويديلهم طول العمر. طب اختار. انا هسأل. لو انت عندك رسمه هترسمها دلوقتي حالا بتعبر عن مشاعرك النهارده ودلوقتي، ماشي. الرسمه دي هتبقى شكلها عامل ازاي والوانها ايه؟ انا الاول ان هو الكولر بتاع نيرفس كان ايه بقى؟ ايه؟ ممكن يبقى، طب انت شايفه ايه قبل ما انا اقول؟ بيربل. اوكي. الاول كنت نيرفس، انا كنت هروح عند ماتش وكل حاجه، بعد كده بعد الماتش ماشي رحت كسبت. واو. سمس. أنا هو مستنية. هابي ايه بقى؟ هابي بقى ممكن يبقى ايه؟ مش هابي هو يلو. صح. ماشي. وبعد كده وانا جيت هنا كنت نيرفس شويه بقى تاني عشان اجي اعمل بودكاست بقى وكل حاجه. بعد كده دلوقتي انا جيت اهو، انا هنا. لا الاول رحت اشتريت حاجات ماشي وكنت هابي تاني كل مره نيرفس هابي نيرفس. فهي يبقى الالوانها اورنج يلو اورنج يلو. ولا بيربل يلو بقى. انت قلت البيربل. انا اللي قلت اورنج، سوري. انت قلت بيربل. طب اختار يلا واحد كمان. اتنين. لا 2 ليا وكتير ليك، فاختار هما اول ما هيقولوا. مش عارفه افتحها ليه. او هيت انا اللي بسال، كل مره بنسى ان انا اللي بسال. ايه اكتر حلم نفسك يتحقق لما تكبر؟ اكتر حلم انا اكيد مش انا خلاص قلت انا عايز ماما وبابا يكبروا بقى. وآسر هو بقى خلاص كبير بقى عنده فلوس كتيره. انا برضه عايزه ابقى انت زي قلقان على آسر ما يبقاش معاه فلوس ليه؟ هو بيدفع فلوس في كل حاجه، بيصرف فلوسه كلها. لا بيزن بقى، هو زنان. بيزن على الفلوس. لا فلوس يعني زنان يعني بيحب يزن على اي حاجه خلاص. زي كل مره بيقول انا عايز ابل باي ماشي، عملنا ابل باي في البيت ماشي، بعديها عايز بالونه جبنا له بالونه، عايز بيتزا جبنا له بيتزا. دلوقتي عمال يزن على اي حاجه خلاص بقى دلوقتي. فانت عايز تديله فلوس بقى عشان يرتاح بقى. يلا اختار سؤال كمان. يلا. ايه رأيك في الجواز؟ ربنا خلانا عشان الفلوس اصلا ونخلي مور اسلام صح؟ فهو ربنا اللي خلينا اي حاجه اسمها جواز اصلا ونخلف صح؟ لو احنا ما فيش اي حاجه اسمها نخلف صح؟ لا كان هيبقى ادم و اسمها ايه؟ حواء. كانوا هيستنوا هنا خلاص بقى. اكيد ربنا كان هيعمل لهم حاجه يستنوا خلاص طول العمر، يعملوا اي حاجه، يحطوا انيمالز يعملوا اي حاجه، وهنا خلاص هنا مش هنا خلاص. يعني هما ممكن يعملوا اي حاجه بس خلاص انت عارفه هو ما ينفعش يقولوا خلاص ان ممكن نعمل حاجه نخلي واحد زينا كده وممكن يخلف عادي صح؟ ف بس كده كان هيبقى ادم وحواء هما الاثنين بس كده ومفيش تاني بقى. مفيش تاني بقى. اوكي، فالجواز يعني مهم. سؤال كمان. اهو هات.
ايه اكتر حاجه بتضايقك؟ ضايقني زي الناس. آسر هيجننك. ليه زن آسر بيضايقك؟ ده كل مره بيقول تعالى العب معايا العب معايا العب معايا، بعمل كده العب معايا العب معايا كل مره، عايز ابل بوي، عمال عياط عياط يعني. طب تفتكر انت كنت بتعمل كده زي وانت صغير؟ يعني لما لا، كان عندك زي- 4 years كنت بتزن لا، انا كده؟ سالت مامتي كتير جدا، مم. قالت لي اللي انا بعملها كنت بعملها شويه بس ما كنتش زنان قوي كده زيه. دلوقتي دلوقتي ليك انك تسالني سؤالين، اوكي؟ تاني؟ انت ما سالتنيش، كل الاسئله كانت ليك، فدلوقتي ليك انك تسالني سؤالين. فطلع بقى ورقه وهسالها لنفسي. يلا بينا. ماشي. دي ورقه واحده. ايه الحاجه اللي بحبها اكتر حاجه في نفسي؟ اكتر حاجه بحبها في نفسي ايه؟ bullet take your time. حاضر، هتيك ماي تايم. شكرا والله يعني علي ان انت بتديني ماي تايم. اكتر حاجه بحبها في نفسي حاجات كتير قوي الصراحه يعني، فمش مش عارفه الاحق عليها. بس بحب حاجات كتير قوي. بحب ان انا عندي حته كده بعرف اهزر بيها حتى لو الدنيا بايظه ومدربكه يعني عندك هيومر كده، زي كل مره وانتي زي كنتي زي عند فايت كده في المدرسه ولا اي حاجه، ايوه بعد كده تروحي تقولي انت عارف ايه عمل. ايوه بالظبط كده، اعمل جوك من حاجه نكديه عادي، يعني لو الدنيا نكد بقى ومفروض اعيط تبقى جوك عادي. يلا واحده ثانيه، دي الحاجات اللي انا عاملاها صح؟ هات بقى واحده ثانيه. انا ما عملتش انا هعمل اخر واحده. يلا بينا اخر واحده، وريني اخر واحده دي فيها ايه. ايه الحاجه اللي نفسك العالم كله يعرفها عني؟ حاجه اللي يعني نفسي العالم كلها تعرفها عني ان انا والله على الله حكايتي، والدنيا عندي بسيطه وسهله ومش محتاجه تعقيد، بس ما اعرفش ايه اللي خلى كل حاجه مكبرين المواضيع يعني. بس خلاص اللعبه كده خلصت كده بقى. كده اللعبه خلصت بقى خلاص، ونشوف لعبه تانية. اوكي مستعد للعبه الجديده؟ مستعد. يلا. بص بقى فكره الاسئله بتاعت دلوقتي ان انا اسالك السؤال بسرعه ترد عليا بسرعه. بسرعه ممكن تبقى نص نص بس يعني المفروض تبقى بسرعه. ماشي. يعني ايه سعاده؟ سعاده يعني احس بسعاده يعني ممكن اعمل اي حاجه زي اي حاجه في الدنيا. انا ممكن وانا سعيد كده ممكن اروح اتمشى، اروح ابص على الطريق ولا اي حاجه، ابص على ممكن اروح الجونجل ولا اي حاجه، اروح اتمشى ولا حاجه. اوكي ماشي. بس وانا زعلان كده يعني مش هحس ان انا عايز امشي ولا اي حاجه، مش عايز اعمل اي حاجه، خلاص بقى انا عايز اقعد في البيت استريح. ايوه بس كده. ماشي. يعني ايه حب؟ حب يعني سؤال حب يعني احب حد قوي زي ماما كده، بحب حد قوي عايز تقعد معاها كل مره، زي عايز تستنى، عايز تتكلم معاها ولا اي حاجه، زي عايز تتكلم مع حد زي صاحبي كده بحبه جدا. بتكلم معاه كل مره بعمل نكت معاه ولا حاجه. اوكي فانت الحب بالنسبه لك ان حد انت عايز تقعد معاه طول الوقت. اوكي قولي لي امتى بتحس انك شجاع؟ امتى بحس ان انا شجاع؟ زي انت عارف انت بتعمل اتشيفمنت كده، زي انت عملت حاجه حلوه جدا، حاسس ان انت شجاع ممكن تعمل اي حاجه. زي مرات وانت عند سكول كده عملت خلاص كسبت فايت ولا حاجه، ولا دخلت جوه فايت وبطلتها. ماشي. حاسس ان انت بريف كده، مش حاسس ان اي حد ممكن يعمل لك اي حاجه يعني. قوي بجد تحفه. ماشي. يعني ايه احترام؟ تمام. ريسبكت. يعني ايه احترام عندك؟ زي وانت قاعد جنب حد كبير كده، يعني ما ينفعش زي تضحكهم زي كده، زي بتقول حاجات، لازم زي تقعد كده عادي، ما ينفعش تعمل اوكي يعني ما ينفعش تعمل حاجات انت عادي ممكن تعملها في البيت ولا اي حاجه. اوكي طب انت تفتكر ان الاحترام دوت للكبار بس، ولا انت بتحترم صحابك وصحابك بيحترموك؟ عادي اي حاجه ممكن عادي مع اصحابك ما تحترمهمش ولا اي حاجه، ولا تحترمهم عادي. عادي زي حاجتين. اوكي. يعني ايه حماس؟ حماس؟ مش حماس،
مش انت قلتي لي؟ excited كده، يعني ايه حماس حماد. استنى. بالنسبه لك؟ بالنسبه يعني لي ايه حماس لما بتكون عامل ازاي؟ يعني حماس حماس زي انت عارف، زي انا قلت كده، زي بريف كده، وانت خلاص حاسس ان انت بريف دلوقتي، انت اكسايتد جدا، انت حاسس ان انت ممكن تعمل اي حاجه، خلاص حاسس ان انت كبرت ولا حاجه، حاسس ان انت عندك اكسايتمنت كتيره ولا هابي جدا، ممكن تعمل يعني مش عارف قوي. طب عايز اسالك سؤال، انت لما بتحس انك بتحب حد اه بتعمل ايه؟ بروح اقول له بتروح تقول له انا بحبك مره. على طول؟ لا أوه. ماشي، مش على خلصت؟ طول لا. شكرا قوي يا علي، انا مبسوطه قوي قوي ان انا قابلتك، وبجد يعني انت يعني اضافه لاي حد يقعد معاك. شكرا. مبسوطه النهارده، اتبسطت مبسوط جدا على فكرة. بجد. حاجات كتيرة بسطتني. ايه بقى؟ انا قلت لك ايوه، زي رحت ماتش وكسبت، ان دلوقتي خلاص لو انا دخلت جوه دلوقتي انا خلصت، عملت حلو جدا، خلاص دلوقتي انا هابي قوي. رحت عملت شوبينج، رحت دخلت تاكسي فور ذا فيرست تايم النهارده. والله ده النهارده يعني البيست داي بتاعك. شوية شكرا قوي قوي يا علي. عارفة.